السلام عليكم ومرحبا بكم مكملين معكم سلسلة لو بروجي. دابا غادي نشوفوا لا بروسيدور دو كرياسيون دو لا سوسيتي، كيفاش ممكن تنشأ شركة. قبل ما نشوفوا شنو هما لي زيتاب دو كرياسيون دون سوسيتي، خاصك دوز ضروري من واحد المرحلة اللي هي تختار لا فورم جوريديك ادابتي ا فوتر سوسيتي. باش تختار لا فورم جوريديك ادابتي ا فوتر سوسيتي، رجع للفيديو السابق اللي غتلقى اللين ديالو في الديسكريبسيون اللي غيساعدك بزاف باش تلقى شنو هي لا فورم جوريديك ادابتي ا فوتر سوسيتي. نبداو دابا لي زيتاب دو كرياسيون دو لا سوسيتي. الوغ ليتاب الاولى فاش كتبغي تبدا تكريي واحد لا سوسيتي هي بانه خاصك تاخذ لا سيرتيفيكا نيجاتيف. شنو هي هاد السيرتيفيكا نيجاتيف؟ السيرتيفيكا نيجاتيف هي بانه الشركه ديالك خاصك تعطيها سميه. هاد السميه هادي خاص تكون انت الوحيد اللي عندك هاد السميه في المغرب. يعني بانه نتايا خاصك كتبروبوزي على واحد لورغانيزم سميتو لومبيك، لوفيس ماروكان دو بروبريتي اندستريال اي كوميرسيال. كتقول لهم واش هاد السميه ديجا مستعمله في المغرب. يعطيك لا بوسيبيليتي بانه تختار ثلاثه السميات، وهو كيفيريفي لك واش هاد السميات هادو ديجا يوتيليزي باغ اون اوتر انتربريز ولا لا. كما قلنا بانه باش دير الشهاده السلبيه اللي هي سيرتيفيكا نيجاتيف خاصك ضروري تكون اختاريتي لا فورم جوريديك، حيت كيطلبوها لك. شنو هي لا فورم جوريديك دو فوتر سوسيتي؟ دابا ندوزو للمراحل كيفاش ممكن تاخذ هاد السيرتيفيكا نيجاتيف. اول حاجه هي بانه الا بغيتي تاخذ هاد السيرتيفيكا نيجاتيف تقدر تاخذها سوا باغ انترنت، تعمر واحد الفورمولير باغ انترنت، ولا تعمر واحد الفورمولير مانيوال. اللين ديال هاد لي فورمولير غادي تلقاوهم في الديسكريبسيون. نشوفوا اول حاجه اللي هو لو فورمولير مانيوال. هاد لو فورمولير مانيوال كيتكون من مجموعه ديال لي رونسينيومون كيطلبوهم ليك، خاصك تعمرهم. هنايا هذا ستان كادر ريزيرفي اولمبيك ما كتقيسوش. الوغ هنا كتبدا كتعمر، كتكتب شنو هما لي دينوميناسيون بروبوزي، يعني السميات ديال الشركه اللي كتقترح. كتقترح ثلاثه السميات، كتختار هنا لا فورم جوريديك ديال لا سوسيتي ديالك، واش صاغ اتسيتيرا. هنا كتختار المدينه اللي كاين فيها نتايا، لاكتيفيتي كوميرسيال اللي بغيتي اللي باغي ديرها نتايا. شنو هي لاكتيفيتي؟ واش الكونستركسيون، واش الكوميرس اتسيتيرا. هنا كدير choisir une section AAU en annexe. هنا كنبداو نشوفوا لي زانيكس. هنا كدير بالنسبه للبيرسون مورال، الا كنتي انت سوسيتي كتعمر هاد البلاصه، مي غالبا كيكون دي بيرسون فيزيك اللي هما انا وانت هما اللي كنعمروا. كتكتب السميه ديالك، البرينون، ناسيوناليتي، نيميرو دو سي ان، شحال النمره التليفون ديالك والايميل، وكدير لادريس ديالك. هنايا الا كنتي عاد تصيفط شي واحد ان دوموندور في بلاصه لا سوسيتي، يعني مثلا شي واحد اخر اللي جاي يطلب هذا لو دوكيمون في بلاصتك. هنايا في لا بيس جوانت كتجواني سوا بسي ان، سوا باوتوريزاسيون، سوا بديزيستمون. كتجواني شنو هما يعني شنو هما لي دوكيمون اللي ترافقهم مع هاد لا دوموند. ابخي كدير لا سيناتور كتسني. الوغ هنايا هذيك اللي نقزناها قلنا حتى نوصلوا لي زانيكس ونشوفوها، هي هذه. كتختار شنو هو، كتشوف شنو هي لاكتيفيتي ديالك نتايا اللي باغي دير. يعني مثلا هنايا لاغريكولتور شنو هي لا كلاسيفيكاسيون. يعني مثلا هنا الناس ديال الكونستركسيون، هنا لاندستري. كتختار شنو هو الرقم كتحطوه هنايا في هذه البلاصه ديال خلينا خاويه، كتكتبها هنايا. الوغ هاد الفورمولير كتعمرو كتسينيه وكتمشي كتدفعو في لومبيك، وكتخلص 230 درهم تي تي سي. يعني كدي هاد الورقه، كدي معاها فوتوكوبي ديال لاكارت ناسيونال، وكتمشي كتخلص 230 درهم. هنايا عندي واحد ليست ديال لي بري بشحال كتقام عليا الا بغيت ناخذ سيرتيفيكا نيجاتيف. حيت لومبيك هذا ميم الا ماشي غير السميه كيشوف لك واش ديجا مستعمله في المغرب، ما حتى فاش كيكون درتي شي اختراع ولا شي حاجه وكتبغي كتحفظها عندهم. يعني كتحط ايغاليزي لا مارك ديالك. هنايا ها هو لو بري، لو نون كوميرسيال، يعني سيرتيفيكا نيجاتيف دو كرياسيون دو لونتربريز. كتمشي كتخلص 162 درهم الا درتي لانسكريبسيون في السيت. دابا غادي ندخلوا هنايا باش نشوفوا السيت. الوغ السيت هو ديريكت اون بيك. كتدخل ليها وكدير دوموندي ان سيرتيفيكا نيجاتيف ولا دوموند اون لين دو سيرتيفيكا، وتدخل للسيت ديريكتومون.
من بعد فاش كتدخل للسيت كتوريك هنايا لي سيرتيفيكا نيجاتيف وكدير دوموندي ان سيرتيفيكا نيجاتيف. كيخرج لك هادشي كتجي هنايا كتختار واش نتايا بيرسون فيزيك يعني انا وانت الا كنا اشخاص، ولا هنايا اون بيرسون مورال الا كانت شي سوسيتي اللي باغا دوموندي هاد السيرتيفيكا نيجاتيف. هنايا بيان سور دي بيرسون فيزيك كنوريكو لي بيرسون فيزيك وكنعمرو هاد المعلومات. يعني كندير هنايا شنو هي الكنيه ديالي، هنايا السميه، هنايا كندير بانه مثلا واش عندي كارت سيجور ولا كارت ديدونتيتي ناسيونال ولا باسبور. مثلا انا هنا كندير هنايا نيميرو دو لا كارت ناسيونال ديالي، مثلا هنا لادريس مثلا غو لالا هكا. هنا كنعمر هاد لي زانفورماسيون الا بغيت، سينو كنخليهم خاويين. كنعمر هادشي لي زانفورماسيون اوبليغاتوار، يعني كندير هنا ماروك، ناسيوناليتي هادشي ماشي بالضروره نعمرو، وكندير سويفون. نتوما الا كنتو باغي افيكتيفمون تاخدو سيرتيفيكا نيجاتيف من الافضل تعمرو هادشي كامل. كدير سويفون. هنايا كدير لو دوموندور شكون هو. هنايا عاوتاني كندير نفس زعما بانني انا ندير هنا هنايا كنحدد كارت ديدونتيتي ناسيونال، كنعاود هادوك لي زانفورماسيون زعما بانه لو دوموندور هو نفسه لو بينيفيسيير. هنايا كدير نفس لادريس كدير سويف. ابخي كيطلبوا منك شنو هما لي زانفورماسيون، يعني انت تابع لاي محكمه. كدير مثلا هنا نديروا المحكمه ديال اكادير، هنا كتختار المدينه اكادير مثلا، المدينه اللي انت فيها. كتعمر شنو هما هاد لي زانفورماسيون، شنو هي لادريس كوميرسيال ديالك. انا مثلا ندير شنو هي لادريس، هنا كدير لادريس ديال المحل التجاري اللي غتخدم فيه، في اين بلاصه غادي دير لا سوسيتي ديالك. كدير سويفون. كدوز هنا لو نون كوميرسيال، واش انت باغي اونسين ولا دينوميناسيون. انا باغي سميه الوغ غندير دينوميناسيون. كنجي كنشوف لا فورم جوريديك كما قلنا بانه خاصني نختار لا فورم جوريديك ديال لا سوسيتي قبل ما نطلب لا سيرتيفيكا نيجاتيف. مثلا انا هنايا بانني غنخدم سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي، كنختار هنا لو سيكتور داكتيفيتي، يعني كنشوف فين هو لو سيكتور داكتيفيتي اللي قريب لاكتيفيتي ديالي. مثلا هنايا نديرو بانني خدام انا في اول حاجه اللي هنا هي اكتيفيتي دو سيرفيس. هنا ليو دو ريتري منين غناخد انا هاد السيرتيفيكا نيجاتيف، مثلا هنا نديرو اكادير. لاكتيفيتي كوميرسيال ديالي ندير مثلا الكوميرس كوميرسيال. هنايا كنكتب لاكتيفيتي ديالي بالضبط، سيتادير بانني ماشي كنكتب مثلا كما كتبت انا كوميرسيال هنايا، مي كنكتب اشنو كندير في الكوميرس. سيتادير بانني الا كنت ندير لامبور والاكسبور كنكتب امبور اي اكسبور ديالاش، ماشي كندير امبور اي اكسبور ولا الكوميرس صافي، كوميرس ديال هاد الحاجه بالضبط. يعني كتعطي اكثر حاجه زعما كتحاول تعطي لو ماكسيموم دانفورماسيون. وندير سويفون. ابخي خصني هنايا ندير بالضبط شنو هو لاكتيفيتي ديالي. هنايا كيعطيوني دي ريشيرش ولا كنجي كنسيليكسيوني كنبقى هابط وكنختار هنايا. يعني كمثال انا شنو ندير كوميرس، كنكتب هنا كوميرس وكندير ريشيرش، كيطلعوا لي شنو هما لي زاكتيفيتي اللي كاينين دو كوميرس. اوتر كوميرس مثلا هادي كتجي هنايا كتكوشي هذوك لي زاكتيفيتي اللي كدير انت. مثلا انا نسيليكسيوني هادي، كدير اجوتي وكدير سويفون. ابخي هنا كدير ابيلاسيون. دابا هنا كنختار شنو هما السميات اللي بغيت الشركه ديالي. مثلا كندير بريبا، هذه هي السميه الاولى. ولا بغيت هنايا شي ابريفياسيون، يعني مثلا هنايا ندير بريبا جيستيون، هنايا ندير بريبا. هنايا كدير باغ اوردر دو بريفيرونس، يعني انا بغيت بريبا جيستيون هي الاولى تعطاني، سينو الا كانت بريبا جيستيون ديجا مستعمله يعطيني بريبا جيستيون هكا لابريفياسيون بلاش. اخر حاجه الا ما كانش هادشي يعطيني بريبا جيستيون بلا ان. كندير سويفون. من بعد كندوز لهاد ليطاب هنايا كنجواني. هنا كنوريك على هادي وكنجواني اشنو بغيت نجواني، سوا انيكس سوا ليتر دوتوريزاسيون سوا سيرتيفيكا دو رادياسيون سوا كوبي دو مارك سوا سيرتيفيكا نيجاتيف. كنشوف شنو هما الحوايج اللي ممكن بانني نجوانيهم على حساب لو بوزوان اللي باغي داك الشخص. حنايا دابا باغيين سيرتيفيكا نيجاتيف، الوغ هنا ما كنحتاجو نديرو حتى شي حاجه، نقدروا كاع نديرو اوتر دوكيومون نجوانيو
فوتوكوبي ولا لا كارت ناسيونال. كنديرو هنا سويفون، تقدر ما دير والو كاع. الوغ هنايا كيخرجوا لك هذوك لي زانفورماسيون كاملين اللي سيزيتي، ريكابيتولاتيف كامل كيعطوه لك هنايا. كتفيريفي هادشي كامل واش هو داكشي ديالك اكزاكتومون داكشي دخلتي صحيح. كتجي هنايا كيعطوك لو مونطون دي دغوا اكزيجيبل. الوغ المونطون اللي كتخلص هو 162 درهم. الا كنتي عاد تاخذ هاد السيرتيفيكات نيجاتيف غتخلصها باغ انترنت. نتايا كتشوف كتقول واش الا درتي عمرتي هاد الفورمولار وكنتي باغي تخلص باغ انترنت، كتشوف نتايا واش بغيتي دير ديبو بابي، يعني انا ان امبريمي هاد لو دوكيومون وغنمشي نحطو في عند لومبيك مانيوالمون، يعني نحطو فيزيكمون. كنختار لو ليو ديبو فين بغيت نحطو، مثلا هنا السيري اكادير. سينو كندير انا ديبو اون لين صافي وكندير فاليدي. حتى هنا كنكون ساليت في الديبو اون لين. كيطلبوا فاش كدير ديبو اون لين كدير فاليدي، كيطلبوا منك دير لو بايمون اون لين. حنا ما نديروش فاليدي لانه هاد لي زانفورماسيون اللي دخلنا غير كنا كنديروا بهم تيست. الوغ نتوما فاش ديروا فاليدي يطلبوا منكم تخلصوا. هنا الفرق هنايا هي بانه فاش كتبغي تخلص اون لين كيطلبوا منك بانه ديجا يكون عندك ان كونت، وهاد لو كونت هو اللي كتشارجي فيه الفلوس. سيتادير بانه كدير واحد لو كونت وكتبقى تجمع واحد لو سولد. وفاش كتصايب هاد لو سيرتيفيك كتصايب هادي كتبقى تاجوتا لك او بانيي ومن بعد كتخلصها. ابري فاش كتوجد لك هاد لي سيرتيفيكا نيجاتيف جينيرالمون كتاخذ نهار كتمشي كتريكوبيرها من اليو، سواء بانه هنا كانت ديبو بابي كتمشي كتاخذها من البلاصه، سينو الا كانت ديبو اون لين كتاخذها اون لين كتيليشارجيها. الوغ كانوا هادو هما لي زيتاب دو كرياسيون ولا لي زيتاب دو دوموند دو سيرتيفيكا نيجاتيف. كما قلنا بان السيرتيفيكا نيجاتيف كتختار بها السميه ديال لا سوسيتي ديالك، وهي ليتاب الاولى ديال لا كرياسيون دو لا سوسيتي. الا كانوا باقيين عندكم شي اسئله اخرين على السيرتيفيكا نيجاتيف كتبوهم لي في لي كومونتير وانا نجاوبكم كاملين ان شاء الله.